في الحلقة دي هقولك على طريقة ممكن تساعدك تحل المشكلة دي اللي هي الرسالة دي. أول حاجة تشوف بتجيلك امتى، لو أول ما تفتح المشروع ولا في نص. يعني لو أنا شغال في نص المشروع وطلعت لي، ولا في الأول لما ببدأ الملف نفسه. لو في الأول ليها علاقة بنسبة كبيرة بسبب الأدنس أو البلاجنز اللي عندك دي، وهي بتعمل لود مع البرنامج. بمعنى بروح للسي درايف، مكان اللي نزلت فيه البرنامج اللي هو البروجرام داتا. في عندك هنا اللي هو الأوتوديسك، هتلاقي عندك اللي هي راحت فين، اللي هي البلاجنز ديت. خدها كده مع بعض، لوميان والحاجه اللي معاها، كنترول واكس يعني كات مش ديليت، وديها اي ملف مؤقت، وبعد كده اقفل وافتح الملف تاني اللي هو بتاع المشروع. لو فتح معاك بعد كده بشكل سلس يبقى تمام، كانت المشكله بسبب البلاجنز اللي هي نازله مع البرنامج. رجعها بعد كده. طبعا مش بس هنا، انت عندك اوقات بتكون هنا، واوقات بتلاقيها جوه ملف ريفت نفسه اللي هي بتاعه توين موشن، وبتاعه لوميان في مكان تاني. فالمهم تاخد اللي عندك جوه البلاجنز هنا مكان تاني، وتاخد اللي جوه ملف ريفت اللي هي الادنس ديت مكان تاني. يبقى الحالة الأولى قلتها لك تقريبا لو أنت شغلت المشروع ولقيت عندك الرسالة دي. طب لو في نص المشروع وعندنا ورك سيت عامة، الغيها كلها. طب لو شغال لوحدي، ممكن بقى تجرب الاوديت. ايه هو الاوديت؟ هقفل المشروع ده، هروح افتح المشروع بتاعي من اللوكيشن بتاعه نفسه، اوبن. هو ده المشروع مثلا، بدوس كليك على المشروع بتاعي وبدوس على اوديت. تمام، حتى هو بيقول لك بيحاول يعمل مينتننس وتصليح يعني. دوس على اوبن. دي بنسبة كبيرة ممكن تحل معاك المشكلة دي. طيب في حاجة تانية ممكن اعملها، روح للكنترول بانل بالشكل ده اهو. فتحت الكنترول بانل، هروح لريفت كبروجرام وفيتشر، هدوس على ريفت بس راح فين. هشوف فين ريفت اهو عند البرنامج، رايت كليك دوس على uninstall and change، دوس على يس بالشكل ده. هتلاقي عندك الشاشة دي لما تدوس على uninstall او change، واختار هنا الاوبشن بتاع الريبير. من هنا هتلاقي عندك الاوبشن بتاع الريبير، اختار دوت. تمام، ده برضه ممكن يحل معاك المشكلة دي. ده اللي حبيت اوضحه لك بالنسبة لي المشكلة دي، وارجو تكون مفيدة ليك. في الحلقات اللي جاية برضه هحاول اساعدك بالنسبة لي مشاكل كتير تكنيكال بالنسبة للناس اللي شغالة مع البرنامج.